السلام عليكم، معكم زبير بالحر. بغيت نشكر كاع الناس اللي عزاتني، اللي واساتني، الناس اللي حزنت معايا الفراق تاع الزوجة تاعي، ونقول الناس سمحوا لي، الغالب كاين قعدوا يعيطوا ما ردتش عليهم. كاع احبابي صحابي، الغالب يعني كنت في حالة تاع choc ما قديش نرفد. الله غالب، يعني جاتني خلعة على خاطر انا الزوجة تاعي الحمد لله يعني بصحتها، يعني مش ما كانتش مريضة وكنت قارع لها تموت، خليتها بصحتها. نوضنا الصباح نوضتها، قلت لها نوضي عمري ديري لي وجدي لي قهوة، كان عندي meeting، وهي وجدت لي قشي، لبستني، قالت لي روح عمري راك شباب. كي جيت رايح مع عبد الرزاق، انا قعدت نلعب معاه هي وعبد الرزاق، ولا تقول هادي لباباك. قلت راني رايح، قالت لي روح عمري غادي نتوحشك. رحت après واحد une heure هكا عيطولي الاولى الزوجة، حتى اللي عاود عيط انا رفد عليا واحد قال لي انا شرطة تاع بالقايد. جيت ايا حتى قعدوا يحكوا لي الزوجة تاعي انا من مورايا خرجت راحت normal الحانوت عادي، راحت الحانوت شرات قضيانة، شرات خضرة، دخلت للدار بلعت الباب، راحت في الكوزينة. كانت مع ولادي، ولادي اسمها إكرام هي اللي محمد ولدي راح البياري علم البيا، قال لهم ودي جو ماما راهي متغاشية. وبنتي إكرام خرجت لقات جوارين جارة تما طلعوا معاها. هذا هدية وتوفات المسكينة، ادعوا لها ربي بالرحمة، وانا ادعو لي ربي يقويني ان شاء الله وربي يعطيني صبر. والله غالب، الله غالب. زبير إلا نجح لخاطش كانت معاه نورا pendant 12 عام، النجاح كان grâce à elle، هي اللي كانت مدعمتني، هي اللي كانت معايا 12 عام. الله غالب. كشغل ولا ربي بالرحمة والله يرحمها ويوسع عليها. كانت زوجة صالحة، كانت زوجة مطيعة، كانت الله يرحمها ويوسع عليها. وهذوك الناس اللي راهم يدوروا في واحد la photo تاع واحد البنت على اساس في يوتيوب، وجد انظر ما وجد انظر ما خاطيني لا علم لي. هي الزوجة تاعي توفات راهي في دار الحق، ادعو لها ربي بالرحمة ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.